السلام عليكم اخواني اخواتي، كنتمنى انكم تكونوا كاملين في صحه جيده. فيديو جديد. آه غيكون فيديو خاص بالقراءه ديال لي بلون. بحكم اننا اننا بعدنا شي شويه في على القراءه ديال لي بلون. غنشوفوا واحد البلان القراءه ديالو، وان شاء الله غنشوفوا كاع الحوايج اللي غيكونوا في هذا البلون، ونسهلوا على الناس سواء الفئه اللي قارين سواء الفئه اللي ما قارياش انهم تقرا البلان وتعرف انها تعطي واحد الكميه ديال الحديد تقريبيه، بالنسبه اللي خدام في رايور ولا بالنسبه اللي خدام في شاف شونتي الى غير ذلك. المهم ان شاء الله على بركه الله. بالنسبه لهذا الفيديو كما تشوفوا بلان ديال فونداسيون، بلان ديال فونداسيون راه معروف. بلان ديال فونداسيون فقط ملي غتشوف لي سوميل راه غتعرف راه بلان ديال فونداسيون. تشوف لي سوميل لي لونغرين ولا كيكونوا في العنوان كما تشوفوا في العنوان داير لكم فونداسيون، يعني راه هذا البلان هذا راه ديال فونداسيون. بالنسبه لهذا البلان غنشوفوا فيه واحد الحوايج اللي كيكونوا بزاف الناس ما عارفينهمش. شنو هما كيكونوا هنا راه ما دايرش لك لي نيفو، ولكن في بلان ديال الاركيتكتور بالخصوص، يعني بلان ديال الاركيتكت هو اللي كيدير لك لي نيفو، ولا حتى البلان ديال البيطون ارمي حتى هو كيكونوا فيه لي نيفو. مره كيكونوا فيه لي نيفو. هنا ما عطيناش دي نيفو، هنايا في هذا البلان هذا ما عطيناش دي نيفو. كيكونوا لي نيفو في شنو سميتو، في سواء في الفونداسيون سواء في الريد شوسي. في الفونداسيون غالبا كنلقاو ناقص. علاش ناقص؟ خصكم تفهموا. بحال مثلا كنلقاو ناقص 2 متر ولا ناقص 3 ولا ناقص 4. كتبان لكم هاد ناقص 4 ناقص 2 ناقص 3 ما كتعرفوش ديالاش. بالنسبه لديك ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4 راه ديال لي نيفو. بحال مثلا كيقول لك ناقص 2، عرف ديريكتومون ملي كيقول لك ناقص 2 راه كيقول لك بانني راه غنهبط على التيران ناتوريل. بحال اكزومبل انا ملي نبغي نحفر عندي التيران عندي التراب ياك، كيقول لك غنهبط على التراب ب2 متر، يعني راه ناقص 2 متر كتعني لك بان غتهبط على التراب ب2 متر. ناقص 3 متر راه كيقول لك بان تهبط على التراب ب 3 متر، يعني الحفير الغرق عنده علاقه بالغرق وعنده العلاقه بلي نيفو. سواء كنخدموا بميزان الكاواتشو اللي معروف في الشونتي وكيخدموا به غالبا غير كيخدموا غير بميزان الكاواتشو، بحكم انه كيكون خفيف، يعني دغيا كتهزو دغيا انك تعبر به لي نيفو دغيا كدوز يعني مسربي كما تنقولوا. اما لاباراي خصك تانستاليها وخصك كل مره تانستاليها، وكتلقى يعني صعوبه باش ولكن لاباراي نيفو زايد على ميزان الكاواتشو بحكم انك تعطيك ليكزاكت. اما ميزان الكاواتشو يقدر يعطيك شي حاجه شويه ديال ديفيرون. بالنسبه لهذا البلان ديال الفونداسيون يعطيك ديال الفرق. بالنسبه لهذا البلان ديال الفونداسيون كما تشوفوا نبداو بلي سوميل. لي سوميل معروفين، هما هاد المربعات السوداء اللي كيبانوا لكم دايرين، هما مربعات سوداء بلون باسود مغلوق كما تشوفوا. مربعات الكبار ماشي للوسط. للوسط راه هذوك لي بوطو، هذوك سوميله وسطها بوطو، يعني السوميله هي اللي دايره مربع اسود كبير، والبوطو هو اللي الوسط. مفهوم؟ يعني السوميله هي اللي دايره كبيره والبوطو ديالها الوسط. البوطو ديال السوميله الوسط ملون بالكحل بالاسود. بالنسبه لهنا هادو لي لونغرينات هما هادو. انتم لونغرينات كيحطوا فوقهم واحد السيرفاس ديالهم كيحطوا 25 في 40. شنو كنعنيو بهاد 25 في 40؟ كنعنيو بان هاد لونغرينه هادي اللي كاينه في هاد البلاصه هادي راه العرض ديالها 25 سنتيم، 25 سنتيم، والارتفاع ديالها باش هابطه، يعني الارتفاع الغرق ديالها 40 سنتيمتر، 40 سنتيم. مفهومين هاد النقاط هادو بالنسبه لي لونغرين. وهادي معروفين هادو دي بوطو اللي وسط السوميلات، راه هما لي بوطوات، راه هما اللون اسود مربعات ملونين بالكحل، راه هادي لي بوطو هادوك. والسوميلات هما اللي مربعات سوداء دايرين على دوك البوطوات هادوك السوميلات. وبالنسبه ملي كنشوفوا واحد الدائره صغيره وسط البلان وفيها مثلا عدد سواء 10 سواء 15 سواء 20، هذه راه العماره ديال الفورما. العماره ديال الفورما يعني الضلق بحال هاد الفونداسيون. العماره ديال هاد الفورما هذه غتكون 13 سنتيم، يعني العماره ديال هاد الفورما غتكون 13 سنتيم ديال العماره ديال البيطون في الضاله، في هاد الضاله هذه اللي غتكون ديال الفونداسيون كامله. مفهوم هاد النقاط هادو؟ وبالنسبه شنو اللي ما شفناش بالنسبه لهاد الام،
هاد ام شنو كيعنيو هاد ام؟ هاد ام هما لي الماسيفات. شنو هما هاد الماسيفات هادو؟ علاش كنديروهم؟ هاد الماسيفات كيتكونوا من غالبا من الكروبيطون، كنديرهم غير بالكروبيطون بعض المره، وبعض المره كنديرهم بالحديد ونديروهم بالبيطون، يعني الحديد والبيطون. وغالبا ما نديرهم غير بالكروبيطون. واحد البلايص كتلاقى عندي واحد لونغرينا مع لونغرينا، بحال بار اكزومبل هاد لونغرينا دايزه غاده ولونغرينا اخرى جايه ملاقيه معاها. الوغ انا بحال كندير ليها بحال كنكاليها بهذا الماسيف. هذا كيتسمى ماسيف، كيدار ملي كتلاقى لونغرينا مع لونغرينا. مفهومين هاد النقاط هادو؟ بالنسبه لهاد الدائره هذه اللي وسطها دايرين ليها دياز هادي راه دياز تي 8 ليسباسمون 20 سنتيم. شنو كتعني هاد الدياز؟ راه الشبكه ديال الحديد. كيقول لك بان هاد الشبكه ديال الحديد ديال هاد الضاله هادي كامله هو كيعطيك غير واحد البليصه، واحد البارتي من هاد ديال من هاد الضاله كامله. راه الضاله كامله غتكون بالحديد ديال ديال 8، يعني التريسودي غتكون بالحديد ديال 8. الشبكه ديال الحديد غتكون ديال الضاله غتكون بالحديد ديال 8، وليسباسمون ما بين الباره والباره، ما بين كل باره وباره هو 20 سنتيمتر. 20 سنتيم. مفهومين هاد النقاط هادو؟ والناس اللي ما كيعرفوش هادوك الاعداد اللي كيكونوا زائد جوج ناقص جوج راه شرحت لكم. ناقص راه كتعني بانك هابط، الزائد راه كتعني بانك طالع. دائما ناقص راك هابط، الزائد راك طالع. الا جا لا مشيتو البلون ديال الريتشوسي غتلقاو زائد. على الزائد لحقاش مثلا كيكون عندي النيفو 00 كناخذوه هو التيران، هو التراب. ومني كندير زائد 3 متر ولا زائد 4 متر راه كنقصد بانني طالع فوق التراب ب 4 متر ولا 5 متر. هنا كنعني بانني طالع فوق التراب، طالع فوق النيفو 00. ولكن الا كان عندي في البلان عندي ناقص، راه كنعني بانني هابط على النيفو 00. غالبا ما كنلقاو ناقص فقط في البلون دو فونداسيون. علاش؟ هو اللي كيكون عندي فيه الحفير، هو اللي كيكون عندي فيه الهبوط. مفهوم هاد النقاط هادو؟ وبعد المره حتى في الضاله مثلا كتكون عندي مثلا عاطيني النيفو 00 هو الضاله، بعد مره كيكون تيران ناتوريل هو النيفو 00، بعد مره كيكون عندي الضاله هي النيفو 00، وبعد المره كيكون عندي التروطوار اللي كيكون مثلا قدام البنايه كيكون هو النيفو 00. كيعطيك التروطوار هو النيفو 00. خصك تدخل من ديك التروطوار تاخذ النيفو وتدخلو حتى للبقعه في عندك باش تشد النيفو ديالك. واش مفهومين هاد النقاط هادو؟ هادشي هذا راه بغيتكم تفهموه. دائما تشوفوا ناقص زائد راه عنده علاقه غير بالنيفو. الزائد راك طالع فوق النيفو 00، الناقص راك هابط فوق النيفو 00. والنيفو 00 يقدر يكون عندكم هو الضاله، ويقدر يكون عندكم هو التيران هو التراب، ويقدر يكون عندكم هو الطريطوار مثلا اللي غيكون عندي قدام البنايه. مفهوم هاد النقاط هادو؟ هذا فيما يخص القراءه ديال البلون. كنظن اننا كنا كلشي شناه، لي لونغري لي بوطو السوميلات كذا. هاد المربعات هادو غيكونوا عندي حتى هما ضاله خارجه. هذه بحال الدال بلان خارجه، يعني واحد الضاله تقدر تكون فيها غير شبكه، تقدر تكون دوبل ناب. ولكن كيقول لي هنا في البلون كيقول لي واحد لاكوب، كيقول لي هذه راه لاكوب لا قطعتها بالمقص. مشيت لهاد البي هذه ودرت لها واحد التقطيعه بالمقص وغنبقى نشوفها من الجناب نلقاه بان في الديتاي عطينا هاد لاكوب بيبي. لا مشيت نقلب عليها بار اكزومبل في البلان، نقلب عليها سيدي في البلان ما كاينش المشكل. كوب بيبي، ها هي كوب بيبي. صبروا معنا الاخوان، ها هي الاخوان، ها هي. اي حاجه عندي في البلون فونداسيون راه كتكون عندي في الديتاي. ها هي كوب بيبي اللي شفنا في البلون فونداسيون. مني قطعناها بالمقص غتبدا تبان لينا بحال هذا الشكل هذا. هانتوما كيما تشوفوا الداخل هو هذا. ها الدار اللي هو اللي العرض ديالها اللي قلت لكم العماره ديال العماره ديال الفورما 13 سنتيم. ها هي. وها يعني الدخول باش داخل، وها الخروج يعني باش خارج. هاد البلايصه باش خارجه، والشبكه مخدومه بالحديد ديال 20. وباش خارجه راه لا شفتوا معايا خارجه بواحد 70 سنتيمتر. 70 سنتيمتر باش كاين الخروج عندي البروز في هاد البلايصه هادي. وفقط في هاد البلاصه هادي، فقط في هاد المكان هذا راه كلشي كنحاولوا نديطايوه لكم. فقط ابوناو معنا في لاشين، بارطاجيو في لي جروب باش تعمل الاستفاده، باش الناس يعرفوا يوليو يعرفوا يقراو البلانات. بالنسبه لها ها الضاله اللي كندوي عليها، ها لاكوب اللي كندوي عليها، ها البروز غيكون عندي خارج البروز على هاد لونغرين غتكون 70 سنتيم باش خارجه هنا، و70 سنتيم باش داخله هنا، وكاينه لونغرين الوسط ب 25 سنتيم. واش مفهوم؟ راه نفس الشيء كاين عندي هنايا كوب بيبي، راه فحال هادي.
المهم نتمنى ان شاء الله انكم نال الاعجاب ديالكم هذا الشيء هذا. وبالنسبه لهنا الجناب ضروري، هاد الجناب راه هما الاساس. كيكونوا عندي لي كوطاسيون اونتر اكس و اكس، ما بين لي زاكس. يعني باغ اكزومبل الا خديت هاد لاكس هذا ومشيت ديريكتومون تقابلت معاه لقاه هو لاكس 15، ولا مشيت لهاد لاكس هذا ومشيت ديريكتومون معاه لقاه هو لاكس 12، اذا ما بين لاكس 12 وما بين لاكس 15 كاين عندي 6 متر و30، اللي هاد 6 متر و30 نقدر نخدم عليها باش نجبد الطول ديال هاد لونغرين اللي هي ال 1 الطول ديالها. فهمتوا كيفاش؟ يعني هاد 6 متر و30 ما كيعطيوهاش ليا غير هكاك، راها واحد لا ديستونس، يعني راه واحد المسافه اللي ما بين واحد لاكس وواحد لاكس اللي نقدر نخدم عليها باش نجبد الطول ديال لونغرين، ولا نقدر نخدم عليها باش نجبد الطول ديال هاد لابارتي هادي كامله. يعني الطول ديال هاد الضاله باغ اكزومبل، غير هاد البارتي، ولا بغيت الطول كامل ديال الضاله راه كنخدم على هاد الاونتر اكس و اكس، وكنزيد عليه لاكس ولاكس الاخر، وكنزيد عليه لاكس ولاكس الاخر باش كنجبد الطول كامل ديال البقعه اولا ديال الضاله. وكنشد نفس الشيء عاوتاني كنمشي للعرض، نجي نجمع عاوتاني ما بين لاكس ولاكس، ما بين لاكس ولاكس، ما بين لاكس ولاكس، تنجمع العرض ونضرب الطول في العرض ونعرف هاد السيرفاس كامله بشحال غيكون عندي فيها. واش مفهومين هاد النقاط هادو؟ مفهومين هاد النقاط؟ وبالنسبه لحاجه اخرى، الا شفتوا بان بالنسبه للبقعه راه ماشي مستطيله الشكل، هنا راه ساهل باش انني نحسب. راه كاينين جوج ديال لي ميثود اللي انني نحسب بهم. نقدر نحسب هاد السيرفاس بوحدها انطلاقا من شنو؟ انطلاقا من جمع الطول ديال هاد البلاصه، الطول كامل ما بين هاد لي زاكس، ونجمع العرض يعني ما بين هاد لي زاكس هادو كاملين، ونضرب الطول في العرض ونعرف هاد البلاصه بشحال فيها. وعاد نجي نعرف عاوتاني طول والعرض ديال هادي ونعرف شحال فيها. وبغيت ندير واحد الميثود اللي هي جد سهله، نشد يعني الطول كامل ديال هاد البلاصه كامله ياك، ونجي نجمع عاوتاني العرض كامل ديال هاد البلاصه هادي مع العرض اللي غيكون عندي هنا، نجمع هاد البلاصه كامله وغتولي عندي مساحه بحال مستطيله الشكل، يعني غيولي عندي داخله فيها المساحه كامله. وفي الاخر اش غندير؟ غنقص هاد السيرفاس اللي غتكون عندي هنا انطلاقا بالخدمه ديالاش، نقص هاد السيرفاس اللي غتكون عندي هنا انطلاقا من جمع هاد لي كوطاسيون اللي هنا زائد هاد لي كوطاسيون اللي هنا، ونضرب الطول في العرض ونعرف هاد السيرفاس اللي في هاد المكان هذا نقصو، ونزيد نقص هاد السيرفاس ديال هاد المكان هذا انطلاقا مناش، انطلاقا من انه باش نجبد هاد البلاصه هادي الطول ديال هاد البلاصه غنمشي فقط البلون هنايا، وغنحاول نجبد يعني من هنايا نحاول نجبد الطول اللي غيبقى عندي في هاد البلاصه. والعرض راه باين، عاوتاني نجمع العرض هنايا ونقص هاد السيرفاس اللي غتكون عندي هنا. اذا ملي كنجمع انا كتكون عندي السيرفاس كامله وكنقص هاد السيرفاس وهاد السيرفاس، كيبقى عندي هاد السيرفاس هادي اللي انا خدام فيها. هادو جوج ديال لي ميثود تقدروا تجبدوا بهم دي سيرفاس. ان شاء الله دابا نشوفوا في شي فيديوهات اللي غنشوفوا فيهم دي سيرفاس، يعني لي بلون كيف ما بغاو يكونوا ان شاء الله نجبدوا لي سيرفاس ديالهم. تابوناو معنا في لاشين الاخوان، بارطاجيو في الجروب باش تعمل الاستفاده، تابونا ما تنساوش الاخوان دائما النمر عندكم الفوق. بالنسبه لعندنا واحد لونتربريز، واحد الشركه في البدايه ديالها ان شاء الله خدمنا دي بروجي، يلاه بدينا بدي بروجي بدينا تنخدموا. دابا نوريكم ان شاء الله ونبارطاجيو معكم الخدمه ديالنا. المهم راه كنديروا كلشي، كنديروا البناء، كنبنيو، كنديروا الخدمه ديال كنديروا لاميناجمون يعني الاصلاحات. انا وواحد السيد اللي حتى هو كومبيتونس، واحد السيد اللي ديجا راه قاري في فرنسا تبارك الله. المهم ان شاء الله دابا نبارطاجي لاشين ديالو معاكم ان شاء الله، اللي حتى هو راه في المستوى، عنده واحد لاشين حتى هو راه كيحط في هذاك الشيء في المستوى ان شاء الله. غنحط لاشين ديالو في شي ستوري عندي في لاشين، فان شاء الله انتظروا، ولا غنحط لكم الرابط ديال لاشين ديالو ان شاء الله في شي فيديو. وتبارك الله عليكم،